كان بدي الارض تكون فاضية. يلا حبيبي انا رايح، بدك شيء؟ ما فيك تخبري خالتك او اخوك؟ حبيبي بدك شيء؟ لا حبيبي. okay حبيبي، I love you. لا في شيء غلط. حبيبي ليه ما عم ترد علي؟ ماني عم بحضر مسلسل ع يانجو بلاي. شو هاد؟ لك هي خدمة ترفيهية مدعومة بال AI. شو يعني؟ حبيبي في مسلسلات وافلام وموسيقى ومو بس هيك، في gaming كله على تطبيق واحد اسمه يانجو بلاي. باشتراك واحد فيك تفتح 4 حسابات، وفي مسلسلات حصرية مثل نظرة حب والحشاشين، بيت الرفاعي وغيره كثير. ومو بس هيك، ال link بيعطيكم 60 يوم اشتراك مجانا. وكمان شوي زيح بس. شو انت كنت عم تسأل تسمع؟